الباب، الباب. ما ت... ها؟ لك سكر الباب. لا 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 لا، ما تجي ما تجي ما تجي ما تجي. اليوم يا عزيزي المشاهد، من زمان ما لعبنا لعبة الرعب الخيالية. اليوم جبت لكم لعبة الرعب يا جماعة، شي روعة. طبعا هلا بتقولوا ليك دخلت على الفيديو شو هالبياخة، يعني مليت قلت السلام عليكم افوت على الفيديو، يلا نبلش على الفيديو. ما مليت انا شوي لانه قلت خلينا هيك نفوت هالمرة هيك على الفيديو. ما تطول عليك كتير، خلينا نبلش على اللعبة، يلا. بسم الله، بلشنا يا جماعة. Nobody cares about you. You're the reason for all your problems. What? You were nothing. واو. اوه، شو هذا؟ Oh my God، عم يصحى من النوم يا جماعة. اوه والله اللعبة فخامة يا جماعة. يلا. لك طلع صوت اجره. اوه شو هذا؟ طيب خلي كني الباب لحاله انفتح يا جماعة، كني الباب لحاله انفتح. طيب شو هذا؟ اوه هذا ابوه وامه للولد يمكن، ها ماني متأكد بس يمكن هيك، ايه هيك يمكن. Why did you come out? What? Go back to your room. شو هذا؟ اوه خلينا نروح يا جماعة. طيب وين؟ Stop fooling around and go back to sleep. يا جماعة شو هذا؟ Oh my God. هيك ولك. What are you doing? Stop wasting everyone's time. وينك؟ طلع طلع احسن لك. يا جماعة كيف افتل هيك هيك تصير شو هالبين؟ والله انفتل مخي. ها شوفوا يا جماعة، مو هيك؟ ها oh my God. طيب وين نروح؟ بدي ارجع للأوضة. طيب هيك هذا نفس المكان اللي رجعت منه. طيب ما بلاقي الباب. وينه؟ لك والله انفتل مخي. Oh! No wonder why everybody abandons you. افتح الباب. لك افتح الباب. طيب خلينا يا جماعة، خلينا نركز شوي، خلينا نركز شوي. أنا انفتل مخي لأنه لوين نروح؟ والله ما بعرف لوين نروح. طيب ضروري هيك ساوي. ما في شي هون. 2000 years later. هذا هو الباب. ها؟ هذا الأوضة. الحمد لله، الحمد لله لله. What؟ شو عم بصير؟ ها عم بورجيني شغلة هاي يا جماعة. بدي اشيل الصورة. ايه اخذت الصورة هيك. بدي امسك الصورة يفتح لي الطريق. ها؟ واخيرا فتحنا الطريق يا جماعة. لك شو هذا؟ What? لا، my God. You will never reach him. بسم الله الرحمن الرحيم. مين عم بيحكي هذا؟ في واحد عم يحكي. شو هالمخدات اللي هون؟ والله العظيم انا ما بعرف شلون صار مخي، ما بعرف شلون صار مخي انا. خلينا نبلش يلا. هي والله بتحرك لحاله، لك والله العظيم بتحرك لحاله. بسم الله الرحمن الرحيم. Oh my God، شو هذا يا جماعة؟ What? فتحوا الطريق. خلينا نروح لهونيك. طيب نشوف. شوفي ليه. كني واثق. لك والله لحالها بينفتحوا يا جماعة. طيب هاي الصورة ايه كمان نفس الطريقة يعني نسويها. طيب ممكن يعني هذا اللمبة اللي بخرب علينا ما في مبين ايه. ها والله فتح. بسم الله فتح. ها بسم الله. لك شو هذا؟ الكراسي صار عنكبوت، الكراسي. Oh my God. Give up. Stop looking for a way to find him. طيب شو هذا؟ كمان صورة تانية. طيب وين داخل، وين دا ركب الصورة أنا؟ ما في الطريق. Okay يا جماعة، كني هذا المكان يعني مو الصورة ما بتطبق عليها. ها؟ والله انفتح الباب يا جماعة. طيب لازم نفتح باب تاني هون. هذا هو هون. روح. زبطنا المكان. اوف يا جماعة، كان هالصورة لهون، بس كيف بدنا نزبط الصورة؟ طيب خلينا هيك، ان شاء الله تزبط. ساويها هيك. ها والله انفتح، فتح الطريق. Okay خلينا نمشي نشوف شو في. بسم الله، طلعوا على الطاولة يا جماعة، الطاولة شكلها مثل الوحش. بسم الله، ويت والله بيتحركوا. Why are you always so impossible? لك والله شو هالطريق؟ هدول عيون. لك هذا الكرسي ولا كرسي ولا عنكبوت ما عرفت، بس ما بعرف كيف عم يتحرك. ايه الباب مسكر. في هون صورة، طيب بدنا نطلع على الصورة يعني. ها الصورة راحت. والله انفتح الباب، فتح الباب. okay شو هذا يا جماعة؟ وي وي ها طيب هذا هو يمكن اللوحة الجاية. والله انفتح الباب. طيب خلينا نروح نمشي. طيب اوه لا، Why'd you keep trying? رن الجرس. You will fail over and over. Stop. ما بدي اروح من هون، خلاص بدي امشي من هون. شو صار؟ What؟ لا شكلك اضطراب. في واحد هون. ما تطلع، ما تطلع بوجهي، ها ما تطلع بوجهي. والله ما طلع. باب بالعكس، ما بحسن امشي فيه. باب بالارض. والله يعني يا جماعة مخي صار ما بعرف وين الطريق. لك شو عم يصير هاللعبة؟ Wow. Okay خلينا نروح نمشي. ها لك شو عم يصير؟ لك شو عم يصير؟ هو على شكلك ياد. مين هذول يا جماعة؟ طيب الإشارة عم بتقلي روح من هون، بس بدي أشوف هون شو في. What what لك الطريق كله عم يختفي يا جماعة، الطريق كله عم يختفي. It will catch you. Good for nothing. لا يعني يا جماعة هاد It will catch you. Good for nothing. ايوه ايوه، ها الباب، الباب ما ها لك سكر الباب. لا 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 ما تجي ما تجي ما تجي ما تجي لك ما تجي. والله راح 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 راح. والله معك. اوه اضرب. لا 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 لا. أوه. طيب ايش اسوي معك انا؟ ها؟ بدي اتابعه يعني؟ كاني بدي اتابعه يا جماعة. What؟ لوين راح؟ راح من هون؟ اوه طيب ها كان في صورة هون يا جماعة. ها فتح. What؟ هاي مكتوب عليه غير صورة هاي. طيب خلينا نمشي من هون، نفس الطريق. لك يحس درو. بيحسن ما بيمسكني؟ كان ما بيمسكني يا جماعة. مسكني؟ ما بيمسك. بدنا نمشي معه. ما بيحسن يساوي شيء يا جماعة، ما بيساوي لي شيء. اشوف؟ لا والله ضربني. خيالية يعني، انا استمتعت باللعبة كتير، وان شاء الله انتم كمان استمتعتوا معي. واذا بدكم الجزء الثاني حطوا لايكات على الفيديو مشان انا كمان اعرف انه بدكم الجزء الثاني. ويلا اشوفكم على خير، سلام.